المشبك السوري من أشهر الحلويات الشعبية بسوريا، وطريقته كتير سهلة ومكوناته موجودة بكل بيت. شوفوا ما شاء الله نجاح هي الوصفة بالتحديد، صار لي متبعتها أكثر من 10 سنوات. قد ما أوصف لكم نتيجتها، اسمعوا بإذنكم القرشة من برا مقرمش ومن جوا شربان قطر صح. لازم لازم تجربوه لنحصل على نتيجة مشبك ناجحة مثل السوق وأحسن كمان وبتنافسها. لازم تسمعوا شوية ملاحظات بسيطة رح أذكرها بالفيديو، ركزوا معي للنهاية وإن شاء الله رح تحصلوا على أفضل طبق حلويات ممكن تعملوه بكل الشتاء. هي بالبداية بنحتاج لسميد خشن وليس ناعم، نحن بنحتاج السميد الخشن، وإذا ما توفر السميد الخشن فبنستخدم الوسط. بنحتاج كاسة ونص سميد خشن، كمان بنفس الوقت بنضيف كاس طحين متعدد الاستعمالات. بنحاول كل المعايير بنفس الكاسة، كاسة ونص سميد خشن، كاسة طحين، كاسة لبن زبادي، معلقة baking powder، ورشة ملح بسيطة، ونص كاسة مي دافية، ونص كاسة حليب. كل المكونات على بعضها ما بتاخد منكم تحضير 3 دقايق. في حال ما كنتوا حابين تباشروا بالقلي فورا بتضيفوا معلقة صغيرة فقط baking powder، اما اذا كنتوا مثلي مستعجلين فورا جهزتوا الخلطة وعلى القلي ضيفوا ظرف ال baking powder كامل. ولتشكيل الاقراص نحتاج كيس حلواني، يفضل يكون حجم الراس او سعته تقريبا 1 سنتي. الراس الرفيع ابدا ما رح يمشي معنا لانه رح تنشف بالقلي وما رح تشرب زيت، يفضل تكون سماكتها ممتازة. وانا استخدمت كيس استخدام واحد، اي نوع كيس متوفر عندكم بيمشي الحال، حتى لو علبة كاتشب فاضية. وبالنسبة للقطر لازم يكون سميك وبارد، يعني انا عملت القطر تقريبا 3 كاسات سكر، حطيت لهم كاسه ونص مي فقط ورشه حامض اخر شيء، وتركته يبرد لحصلنا عليه بهالسماكه. الزيت كمان كانت درجه حرارته مرتفعة، وشكلتهم مثل ما انا موضح حتى ياخذوا لون جميل. بنحطهم بالقطر البارد وبنتركهم تقريبا شغلة دقيقة فقط مو أكتر لحتى يشرب قطر، وبنقدمهم مع شوية فستق حلبي أو أي نوع حابين تزينوا فيه. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوني من ال save وال share وال like، دعمكم بهمني. سلام.